عن نطاق المناقشات شوية. هذا مرات نتغزل شوية بالباحث حتى نسوي relax. صح. أجل عليه سفرة لإيران. بالله الكريم أجل عليه سفرة لإيران بيها فائدة هم صحة وهم تجارة. لأن الموضوع هذا حقيقة موضوع مهم، موضوع الربط بين الإعلان كفلسفة وبين فن النحت أو فن الرسم وكذا. لأن هذه تقع ضمن خانة الفنون التطبيقية، والفن فن ليس تطبيق. فالفكرة موضوع مهم، كان كلش مهم، وما أخفي عليك يمكن بس الملخص يمكن 3 6 مرات. ببلاغة البحث، بجمل قوية جدا، بس المشكلة تلقى بعض الجمل ما متلازمة ويا، بس بكل الأحوال بحث جدا مهم، وأنا يعني حقيقة يعني محضر الكلمة نهاية المناقشة بعد إعلان النتيجة، أقول لك ما أوقع لك إلا تتعهد تسلم النسخة من هذا البحث. لأن البحث مهم. بس ما يمنع هذا حتى إحنا من ناقشونا أساتذتنا، لا سيما هنالك اثنين منهم كبار، يعني حتى من ناقشونا حطونا في مكان زوونا حقيقة يعني. وهذه الزاوية هي مو انتقام بقدر ما هو تصحيح لمسار البحث حتى يكون على أعلى دقة. يعني هاي مسؤولية، يعني بكرة هذا حتنزله بصفة كتاب أو تخليه هو ضمن المكتبة مالت الجامعة، من يقرأ هذا البحث وفق التعديلات اللي قدموا فيها الأساتذة المشرفين المناقشين، وهم متفضلين طبعا هذا الكلام، يعد تعزيز له وياخذ مكانته الطبيعية. وإن كان كل احنا شغلنا مو كامل، في اخطاء بسيطة، بس كل ما تقل كل ما يكون الشيء افضل. هذه الحقيقة يعني ابتداء لا تنزعج من عندي، مثل ما قال لك دكتور احمد بالبداية، مو كل اللي نحكيه انت ملزم به، ولكن اسمعنا. كل الاشياء اللي نتحدث بها انت ما ملزم بتغييرها.